لا بقول لك ايه يا حاج. اتفضلي يا حاج، عايزه ايه؟ انا عايزاك يا اخويا تنزل تجيب لي خزين الشهر كله. قولي لي يا حاج، عايزه ايه اجيبهولك؟ انا عايزاك تجيب لي تمن لحمه. تمن لحمه مره واحده يا حاجه؟ مش كتير كده؟ يا اخويا خلي العيال تاكل، هو حد بياخد معاه حاجه يا حاج؟ ماشي يا حاج، واجيب لك ايه كمان؟ وعايزاك تجيب لي كمان يا اخويا 10 حبايات رز و10 حبايات مكرونه، بس عقد صغيره يا حاج. انا مش عارف ليه يا حاج الشهر ده انت مزوده في الخزين بتاع البيت. يا سيدي خلي العيال تاكل، محدش واخد منها حاجه. وعايزاك تجيب لي كمان شريحه جبنه فلامنكو وشريحه جبنه رومي وشريحه لانشون. انت ناويه تخرب الميزانيه خالص. ولا يهمك يا حاج، هم اللي حوشوا خدوا ايه. وبص بقى يا حاج، هتروح للراجل البقال اللي على اول الشارع تقول له انا عايز تمن مشكل، هو هيديهولك على طول. ده عدس اصفر على عدس بجبه على فاصوليا على لوبيا يا حاج. مش كتير التمن ده يا حاجه؟ يا راجل خلي العيال تاكل، انا هعملهم على يومين تلات. اهم حاجه يا حاج، اخدت فلوس وانت نازل؟ اه يا حاج، خدت معايا 60,000. يا رب تقضي بس الطلبات اللي انت طلبتيها، لحسن اللي انت طلبتيه كتير قوي. لا هيكملوا ان شاء الله، ويا سيدي لو ما كفوش بلاش التمن المشكل. اطير انا بقى يا حاج اجيب لك طلباتك واجي. يا لهوي نسيت اقول لي جيب لي كوبايه زيت، بس مش مهم، هبقى اقلب كوبايه ميه.